بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. درسي تانية مخارج الحروف العربية. درسي مخارج حروفات أرى قبي وخاو حروف لما ولله لا أكس إن شاء الله تكفرت نوني. مخرج النون، أين مخرج النون؟ نون أيسابة بوتان قبين وخاو حروف نون إرابه أيسة من طرف اللسان، في طرف الربات الراهبة، مع ما يحاذيه من اللثة، وان اتقرقل وجين من اللثة إرقورة تحت مخرج اللام بقليل. جل مخارج لامت ججو، مخارج لامت ديهاتي واتقوت ديهاتي ججو لا جل مخارج لامت أجرى نوني تبها ويصاحبها نون كانت صاحبوما غنة من الخيشوم، غناتي تخيشوم الرأي وخاهو هروراتي واهلوما. سمى العلماء علماء نموغاسا الجزء اللساني. الجزء اللسان جزئي قرتي الربا خنو من النون، نون الراختي خنا نصف المكمل جنا قوتما جانيتي موقاسا. وسمى الجزء الخيشوم جنا قرتي جزئي خيشومات اسم موقاسا النصف المكمل جنا قوتاته. هايا مخارج نون ايسا بوتان نون الرابه، نون طرف الرباتي في إرقو الكيلمان قبا تراهبها، إرقو إلكي قبار راجتشو يوخاه من طرف اللسان طرف الربات الراهبها مع ما يحاذيه وان اتقدي قرقل وجي من اللثة إرقورا تحت مخرج اللام جل مخارج لامي بقليل مخارج لام اتقرتي لهاتي يجو رتكو. ويصاحبها غنة من الخيشوم، غنات خيشوم الرأي صاحبهم أكنا جتشون هقاني في قرتي حروف نون قرانو أن نون أن أن إن يروني في مخارج نون حرفي نون قرانو الرمن خين يقول كئيتي إرقو قباتنا بك لثا جامتو تنتوك. لثا جتشون فون إلكي قبا الرجل تخا قبا قدي بيخانا فون تكاتو كوكا كانت تي قبا نمولتا يا أفان نمو هندا خيسي جرا سنيني لثا جانينغا أكاسي هقوني في الرمني والكي إرقو قباتنا توكي سقلين قودت إيسان باتي فنيان كيسان أكاسي هورو خيسان قباتي تون سقلين أسين أكنا قباتي جاتشو ماليف الرمني أسين والكي إرقو توكي جرا خرق أفان كيسا خنان سقلين بكباتو وانين قمني في فنيان كيسان باتي جاتشو جزئي لما جاتشو مخرج نون من طرف اللسان طرف الرباتي في مع ما يحاذيه وان تقدق الوجه من اللثة إرقور روان تقدق الوجه أج. ويصاحبها غنة من الخيشوم، غنان سن سقلي فنيان كيسان باتو تان أكسي سقلين فنيان كيسان باتو. سمى العلماء جزء اللسان. طرفني الرباتي في إرقون كني قوتا ما دمالتو قوتا سقلين فنيان كيسان باتو تون اتئدا أمتيتي قوتي جتشو إسان كان أكسي. مخارج نون راقة بابتي نون إيسابا نون طرف الرباتي في إرقو أما قبا وخاهو أما قبا رواني تقدي قرق الوجه أتشر راهبها. مخارج لامتي لياتي وخاهو مخارج لام جلا تكو مخارج لام الرهقة دي سكي جتشو واتكو أكسي. فإتئان حرف رادا أين مخرج الراء؟ راء إيسابه، ران إيسابه مخرج الراء رانيس من طرف اللسان طرف الربات الراهبها مع ما يحاذيه وان اتقدي قرقل وجه من اللثة إرقورة قريبا لهاتي جتشو من مخرج النون نون الدهاتي. مخرج نون خلام الدهاتي خراء أمو نون التديات أكسي جزيني في قرتي راك أرانو ران إيسابها طرف الرباتي في إرقو قبار روان اتقدي قرقل وجين مخارج نون التدياتي أكنا جنة دي بيساقون
أين مخرج الراء؟ الراء مخرج الراء من طرف اللسان مع ما يحاذيه من اللثة قريبا من مخرج النون. أكن جنة دي بفناجة شافان رباتي. طيب طرفني الربا الكي إرجوتنا توقع جزيسا مخرجني راء راء نكسبه. هاي غرف اندرات إلا لما سوراتنا خن هدي كما سر ملتو خن هدي هذا ندين سن الكي خني الرب نخن جدون قاوك خنا العلمي. الفجوة التي يمر منها جزء الصوت. الفجوة قاوني سن كان يوقاه بنان فجوة قاو جنان التي يمر منها قاو يسير دبرو جزء الصوت كنان سقليدا عند نطق الراء يرو حرف راك أرانو والتي أسوق قاوني خنجراتشو لولها أسوق قاوني خنجراتشو باتي فإذا قاو خناته مجرق أما لانقفل المخرج سلا مخرجني راخ نشوف ما تماما قوت متشوف ما جي الربا خين يروني في القمني إرقو قباتين توينو قاوة اتقودوك أبنا سوتا إيقني جيشو الرمني بكلمة الدام بهيتي طرفني إسا قم تكون سينيس جدون تنتقو قاوني بنموك أبا مالف قاوني خون يو قاوني خون شوف مخرجني رادا قوتو تشوف ما قاوني خون شوفمون مما يؤدي وانجي نما جيسر راهي إلى تكرار المنهي عنه غرغرتي تكرار الرادور كان قدامي كان جتون يو قاوة خنان قباني راه الدوك أرانا راتو كجتشوف جتشا را ينيتشو را الرحمن الرحيم أكسنو هركاتها جتشو يوني في قرتيك قاوة خنان قباته الرحمن الرحيم أكنتا نبريدا نفردتاسي كجلون نوتول أكاسي مخرجني إسا بنا وانته في جتشو أكاسي نم توكو الرحمن خجوج جرا سن الربا حسابا الأفان كيسة طرف الربا يو الدي بفني الربني مرمو الراخئيت أكاسي أما مقارنة بين الراء المفخمة والراء المرقق مقارنة قونا والبرك أمني لالا را فردتو في راهم فردن قلة جتشو قال يرو توكو ني فردتي يرو توكو ني قلتها ميري يصاحب الراء المفخم را مفخم را فردتو خنتني صاحبوما تقعر لوسط اللسان ولك الرباتي تقدي لوكتا وتضيق في الحلق لبناتي تو قدما جتشودا لاغا خيستي وخالاغان كينياني لبت بنا لاغا بخلاف المرقق سبب راغرتيك اللتوتي في جتش أكسي بخلاف رائك اللتوغرتي خلفو داف جتش ساني أدته داف كينيا فمكة سورارة ملتو خنام الراء المفخم سوران توني أمتا جمع خناخون ترائي فردتوتي ولك كان الربا خينيا قد لوكتان سنكنو جزي را جزي جنو ولك كان الربا خينيا قد لوكت دومني الربا خينيا أولكا أسين دنكرا لاغا يوخاو الرمني لاغا خيسا خل لاغا تيني قم دوبات تأتي جيتي بنا لاغا تساقلين كيس والديم تتنا اتلب إساجتو وتضيق في الحلق لبناتي تقول ملاغا خيستين سنكان تقعرون خجرتي لوسط اللسان ولك لاغا ولك أنا الربا قد لوكتان سنكان جيتشو سوران تنكان أموت ترائي أغرتي مرقق رائك اللتو سني الرمني ديريريتو مجرى ولا دوبني الرباتيس أولكئ تيمتي akkasuma banaan laagaatis banaadhuma laagaan wanni dhiphatten jirtu garaagarummaa raa'ii furdatuutii fi hagartee qallatuu jidduu jiru kanaa jechu amma gabaabatti ayna makhraju raa makharijni raa bakkeen raan irraa bahu eeysa min طرف اللسان طرف الربات الراهبة مع ما يحاذيه
وان اتقرتي قلو وان اتقرتي قديبو اتقرقلو وجين من اللثة إرقورا قريبا لهاتي لهوتي هيجتشو من مخرج النون خارج نون لهاتا حالتين وقاوت لهاتي جتشو أتش مخرجني نون بوتان رائن الرابه جتشو أكسم أماس أين مخرج النون حرف النون أي سابها من طرف اللسان طرف الربات الراهبة مع ما يحاذيه وان تقتيق الديب ووجين من اللثة إرقورا هنقروا مجنة ديب فناجتشو إن شاء الله كجايباتي سنيقريتي جيتي هذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.